قال سبحانه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وقفتم بباب الكريم الجواد وانطرحتم عند عتبته وأعلنتم الفاقة والحاجة والاضطرار، حاجتكم إلى الغيث والمطر، فأكرمكم ربكم وأنزل المطر من السماء، وهو الكبير المتعال، رحمته سبقت غضبه، بيده مقاليد السماوات والأرض، إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. وأحيا الأرض بعد موتها فرويت الآبار وسقيت الأرض ونبت الزرع، فما أعظمه من إله. دعوتموه وانظروا إلى آثار رحمة الله، سماؤكم تمطر وأرضكم تخضر وتزهر، فما أعظمه من إله. قل لي بربك، من الذي أنشأ السحاب؟ من الذي أجراه؟ إنه الله جل في علاه. ينبغي أن نقف مع هذه الآية الكونية لنتعرف على عظمة رب البرية. والله ما من حركة ولا سكون في هذا الكون إلا وتدل على عظمة الواحد الأحد، وأنه لا يستحق العبادة أحد سواه. حركة وسكون، وليل ونهار، وشمس وغيوم، وحرب وسلم، وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. فرح بنزول المطر الصغير والكبير، والرجل والمرأة، والإنسان والحيوان، والدواب والجماد، حتى الأرض. قال الله جل الله وهو يتكلم عن الأرض إذا نزل عليها الماء، قال: اهتزت وربت. ثبت علميا عند علماء الجيولوجيا، وهذه معجزة من معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعجزة قرآنية. النبي صلى الله عليه وسلم لم يدرس في الجامعات ولا جيولوجيا ولا كيمياء ولا فيزياء، لكنه يتلقى الوحي من السماء، من الله الذي خلقه وأرسله، من الذي خلق الأرض وأوجدها وبسطها، من الذي رفع السماء ونصب الجبال وأجرى الأنهار، من مجري السحاب ومنزل المطر. قال الله: اهتزت وربت، الأرض خاشعة تنظر إليها وربك يصفها سبحانه، الأرض خاشعة. قال الله: ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت. يقول علماء الجيولوجيا في هذا الزمان أن الأرض نازل مطر من السماء أنها تهتز، زلزلة يسيرة ترقص طربا فرحا بنزول المطر من السماء. اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. فيه دلالة على البعث والنشور، أن الله يحيي الأرض ويحيي الموتى بعد موتهم يوم يبعثر الله من في القبور. واسمع إلى الآية الأخرى، يقول الله: أفرأيتم الماء الذي تشربون، تشربه مرة ومرتين وثلاث، وفي فصل الصيف ربما يتجاوز عشرات المرات. هل أنت عندما تشرب الماء تفكرت بعظمة الله جل وعلا؟ الماء الذي تشربه هو مادة الحياة، وجعلنا من الماء كل شيء حي. لا حياة للإنسان ولا للنبات ولا للحيوان إلا بالماء.